ينفع تمام ولا ايه؟ تمام في ايه يابا مالك؟ وحد الله سامبو؟ انا شاي اطلع عشان سيجار. عامل ايه بقى؟ انا تمام بس زعلان وشاي. ليه شاي؟ ليه شاي الاول؟ في ايه اللي حصل امبارح؟ كانت المنطقه كلها طايحه في بعض هنا في المنطقه. الحمد لله انا طلعت من النار. ربنا يكتب لي خير. مستعجل يطوب علينا طبعا. انا واحلى عايزه اقص شعري. طب اقعد انت. اقعد انت. لا اقعد انت. اقعد انت مجلي. اقعد انت يا سامبو. يا مجلي اقعد يا مجلي ما تزق. اقعد انت يا سامبو انا احلى. عاجبك كده؟ والله لو اقول له انا اقول له شاهين ده. عاجبك كده؟ تعالى يا حماده اقعد. ها؟ انت مش شايفني واقف ولا حاجه؟ انا وقفت قبلك. انا يا مجلي ما تقفلنيش مني. على فكره انا متاخره في العطوي غشيم. انت عامل شعري ولا امشي ولا ايه؟ طب وحد الله عطوي واقف في جنب بقى. اقول لك على حاجه؟ اه انا هجيب لك حمله حامي قصه لك المكان ده على دماغك. طب انا عايز اشوف اخرك. بتطردني يعني؟ لا لا انا مش هتفضلي. اتفضلي والله يا ده صاحبي عادي وبنشتغل مع بعض. هو بيتضايق اصلا انا ما بحلق لزبون تمام او اقص شعر زبونه وكده بتديني تبسه. مش انت بتدفعي تبسه برضه ولا ما بتدفعيش تبسه؟ صح؟ انا عايز التبسه ده. على فكره المفروض دي حاجه مني انا يعني. انت ما تقوليش. لا انا بطلبها. ده حقي. انا اشتغلت في حاجه باخد حقي. لا انت ما بتطلبش. ده حقي انا بشوف حقي وباخده. لا انا واحده فيها دماغ وبعرف افكر وبعرف اقدر اللي قدامي. تمام انا بقى باخد التبس ده وبجهز فيه نفسي. بروح الوكاله بشتري شويه حاجات من هناك. انا ايه مشكلتي؟ انا عايزه اقص شعري عشان مستعجله. طب انت عايزه ايه؟ اللي عايزه تعملي ايه في شعرك؟ تمام اقصه. هتقصي كده يعني؟ اقص لك منه 2 متر كده يعني؟ 2 متر ايه؟ انا بقول لك عايزه اشيل البايظ. اه التراطيف بس ده ايه؟ الحاجه اللي هي مفروله تحت دي فروله وشعرك كله مفرول اصلا وحش. ايه ده انت ما بتغسليش شعرك؟ ايه ده ايه ده ايه ده في ايه؟ انا هنا بهتم بالعنايه بالبشره. بالبشره وفي اصلا في شعرك بيبه. انا اتفضلي وانا دلوقتي انا هروق لك على شعرك. اتفضلي انا هجيب لك الفطار. ايه ده؟ سيبيها بس كده انت فاهمه اصل التنظيف بس بيحتاج شغل والشعر ما ينزلش في قفاكي. على فكره قفايا ورا مش قدام. ثواني يا فندم بس هجيب العده واجي. نشيل بقى الحاجه دي من هنا كده عشان ايه نشتغل على نضيف. نشيل الحاجه دي كده تمام. انت هتعمل ايه؟ هتطلعي من هنا بتلمعي نجمه. والله هطلعك نجمه. انت كده بتحميني مش بتغسل لي شعري. مش هتقصيني شعري. ديت بس كده نشيل النضاره بس بعد اذنك. تعمل ايه؟ تفهم حاجه؟ تعمل بس كده بالصابون ده. هنلمع الشعر والوش كده. هناخد الوش بس كده. لمع ايه يا عم؟ انا بقول لك عايز اقص شعري. عارفه يا فندم ده مش عايز اعرف. بيمسكوا الفرسه عندنا بيغسلوها. هو حد قالك علينا فرسه ولا ايه؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ يا فندم ده الصح. ده علشان نشيل الجلخ اللي على وشك ده. جلخ انت عبيط. انت وشك كله مليان يعني. في قرف في وشي كده كتير فانا عايز انضف. انت مالك؟ انا عاجبه نفسي. انت مالك؟ طب اتفضلي يا فندم. العيش العيش من اي حاجه. يا عم بتعمل ايه؟ انت بارد قوي. يلا بس احنا هناخد بس كده من فوق من هنا كده من عند هو القرى. انت طب ايه ده؟ احنا هناخد القرى بس عشان تباني النجمه في الاخر. انا هنجم. انا مش عايزه ابان نجمه. انا عايزه اعمل شعري عشان اغور. عارفه محمود الليثي؟ خد البتاع بتاعتك ديت. عارفه محمود الليثي؟ عارفه مش عايزه اعرف حد. ده صاحبي. انا اللي بحلق له. عايزه اقص شعري عشان مستعجله. ينفع ولا ايه؟ اتفضلي يا فندم. وشيل البتاع دي ارميها. خلاص اهي اتفضلي عادي. قرف ده من الزباين. الزباين كلها مقرفه كده. ايه اللي انت بتعمله ده؟ انت متخلف. في زغبار في شعرك بنضفه. هو انت عبيط؟ في ايه يا فندم في ايه؟ انا بتكلم بالراحه اهو. انا لغايه دلوقتي لسه ما اتعصبتش. هو ده كله بالراحه؟ انا لما بعصب بزعق. لا انت ما تزعقليش ليا انا. يا فندم انا خلقي ضيق. ده ايه المكان ده؟ انا عايزه اتنقل اقص شعري عشان اغور في داهيه. لا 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 الله. طب اتفضلي يا فندم. سيدنا محمد رسول الله يا اخويا. اتفضلي يا فندم. اتفضلي خلاص هنشتغل. لا انا همشي. انا مش عايزه. فين التوكه؟ اتفضلي يا فندم. فين التوكه؟ رميتها. رميت ايه؟ هو انت بتنقل بمزاجك؟ رميت التوكه يعني. ازاي يعني؟ ازاي؟ ما انا هقص شعرك كله فانت مش محتاجه توكه بعد كده. احنا لما نقص شعرك هتربطيه بايه؟ والله انا مش عايزه اعمل حاجه عندكم اصلا. فين شنطتي؟ لا لا لا. طب وحيد الله
طب وحد الله بس ثانية واحدة. وحد الله. بس احنا بنهزر معاكي. دي كاميرا خفية. والله؟ اه والله. نعم. ده كله؟ بتضربني؟ لا مقلب والله. والله؟ تزعليش. تمام. عايزين ننضف بس الخلقة ديت. ننضف ايه؟ حد قال لك على ان انا عفنة؟ ننضف ايه؟ طب والله بنهزر معاكي معلش. هيجي دلوقتي اللي واقف هنا هيعمل لك بس بصي الكاميرا هنا. باي باي بقى للكاميرا دي. اهم حاجة ما تزعليش بس. انت طالما ضحكتي يبقى مش زعلانة. موافقة بقى اللي حصل ده يتزعل؟ ايوه موافقة. يتزعل؟ ايوه ابو الصحابي يلا ايوه. اتفضلي بقى هو هيجي يحلق لك دلوقتي. هيجي يحلق لك ويقص لك شعر كاب المكنة بقى. يحلق لي ايه وانا يا جماعة ده احنا بنهزر مش حلاق. بهزر اقعدي. ما فيها مالة. انا زعلت. ايه اللي انت بتعمله ده؟ خلاص والله بهزر. Oh, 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 oh